هل تشميت العاطس ورد السلام فرض كفاية أم هو فرض عين على كل من سمع؟ أما رد السلام فيجزئ عن الجماعة واحد كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم، وأن تشميت العاطس فواجب على كل من سمعه أن يشمته، فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم يقول: إذا عطس أحدكم فحمد الله كان على كل من سمعه أن يشمته، أو بهذا المعنى. نعم.